بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، كل الحمد لله تبارك وتعالى، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي النعمة ومصدر الرحمة. إن رحمة الله قريب من المحسنين. وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو نبي المرحمة وقائد الملحمة، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وأصلي وأسلم على جميع أنبياء الله ورسله، وعلى خاتمهم سيدنا محمد، وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأحبابه، ومن دعا بدعوته بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون والأخوات، موضوع خطابنا اليوم الدعوة إلى الله. يقول الله عز وجل واصفا ذاته القدسية: والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ويقول عز شأنه عن دينه الكريم: له دعوة الحق. ويقول لرسوله صلوات الله وسلامه عليه: فلذلك فادع واستقم كما أمرت. ويقول لعباده: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. ومن الحقائق البديهية التي يجب أن نؤمن بها ونسلم لها أن الدين أساسه الدعوة، لأنه لا دين بغير تكليف، ولا تكليف إلا بتبليغ، ولا تبليغ إلا بالدعوة. يقول الله عز وجل: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. وكذلك كانت الدعوة في نظر الإسلام أمرا مقدسا يجب الحفاظ عليه وتلزم الاستجابة إليه. ولكن الدعوة إلى الله تعالى أمانة ودراية وعلم وفن، ولذلك كان القيام بالدعوة على وجهها مع التزام أصولها وآدابها غير متيسر لكل من هب ودب، فإنه واجب ثقيل جليل نبيل يحتاج إلى الأخيار من الرجال والأبرار من الأبطال، المتدرعين بالحكمة، المتزرعين بالصبر، المتضلعين من المعرفة واليقين. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين. وقد أوجز القرآن الكريم التصوير لمنهج الداعية إلى الله تعالى في آيات قليلة العدد وجيزة الكلمات معجزة البيان، فقال: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله
إلى آخر الآية. وهذه الآيات الكريمة تشير أول ما تشير إلى أن الداعي إلى الله ينبغي أن يكون كلامه أحسن قول مستطاع في طاقة البشر، بحيث لا يكون هناك من هو أحسن كلاما من الداعية إلى الله. ولذلك قالت الآيات السابقة: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. والكلمة الطيبة حسنة راجحة في ميزان الإسلام. ولذلك قال القرآن عن الأخيار من العباد: وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. وقال: إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. وقال: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. ويلزم الداعي أيضا أن تكون دعوته أيضا مخلصة خالصة لوجه الله عز وجل، ولا يسيرها غرض ولا مرض، ولا يتحكم فيها جاه أو سلطان. ولذلك جاء في الآيات: دعا إلى الله لا لمعبود سواه ولا لكائن ما عداه. ويزكي القرآن الكريم لزوم هذا الإخلاص بقوله: قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. وقوله تعالى: قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. ومما يؤكد وجود هذا الإخلاص أن يؤيد هذا الداعية القول بالعمل، وألا يكتفي بأن يعمل كيفما اتفق بلا إتقان أو إحسان، بل لا بد أن يكون هذا العمل عملا نقيا طيبا موافقا لقوله النقي الطيب الطاهر وعقيدته السليمة الطيبة. جاء في الآيات: وعمل صالحا. وما أشد استنكار القرآن المجيد للقول الذي لا يؤيده العمل. أليس هو القائل: يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. والعمل الصالح لا يكون صالحا إلا إذا صادف محله وأصاب أهله وكان ناشئا عن اعتقاد وإيمان. ولذلك كرر القرآن قوله: الذين آمنوا وعملوا الصالحات عشرات المرات. وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، وفي ذلك عبرة لأولي الألباب. ومن تزكى
فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. ومن صفات الداعية الأساسية لتكوين شخصيته القويمة الاعتزاز بالعقيدة وإعلان كلمتها وتأكيد الثبات عليها والافتخار بالانتساب إليها والتحدث عنها بلا ريب أو تردد. ولذلك جاء في القرآن: وقال إنني من المسلمين. وجاء في موضع آخر: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. وجاء: لا تخافون لومة لائم. وكذلك جاء في موضع آخر: إني آمنت بربكم فاسمعون. وقديما قال أحد المعتزين بعقيدتهم وإسلامهم في مجتمع كان يفخر كل الفخر بالآباء والأنساب: أبي الإسلام، لا أب لي سواه. إذا افتخروا بقيس أو تميم. ومن صفات الداعية تمجيد الشيء الحسن والميل إليه بالقلب والحس، وتقبيح الأمر السيء والبعد عنه، وكذلك التمييز بين الحق والباطل وبين الهدي والضلال وبين الصواب والخطأ. ولذلك جاء في القرآن الكريم: ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن. فهناك أولا فرق واضح بين الحسنة والسيئة، وكذلك هناك بين الحسنة والحسنة تفاوت ودرجات. فهناك حسنة خير من حسنة أو أعلى منها، وكذلك يوجد بين السيئة والسيئة تفاوت ودرجات. فهناك سيئة هينة أو محتملة، وهناك سيئة ثقيلة أو وبيلة، وهكذا. ومعرفة الفروق بين الحسنات والسيئات أو بين الحسنات والحسنات أو بين السيئات والسيئات تحتاج إلى علم وبصيرة وحكمة. والواجب على الداعية أن يقابل السيئة بالحسنة لاجتذاب المدعوين إلى صراط العزيز الحميد عن طريق احتماله وصبره، وأن يدفع السوء بالعمل الصالح الطيب، وأن يقاوم الشر بعوامل الخير، وأن يزيل الخبث بطهور الإيمان. ولذلك جاء في الآيات: ادفع بالتي هي أحسن. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع الحسنة السيئة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. فالداعية مطالب بأن يلزم التي هي أحسن، أي أحسن الخصال وأحسن الأحوال وأحسن الآداب وأحسن الأعمال. والمقابلة بالتي هي أحسن إنما تكون عند الإساءة التي تقبل الاحتمال أو الإغفال. ولكن إذا كانت الإساءة موجهة إلى العقيدة أو الأمة أو أخذ صورة البغي والطغيان، فهناك تكون الحسنة نعم الحسنة، هي التأديب والردع
ولذلك قال القرآن الكريم: والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وقال: ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. وقال: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. ومن واجبات الداعية العمل على كسب الأصدقاء والأولياء باسم الله تبارك وتعالى، وباسم الدعوة إلى دين الله عز وجل، وتحويل الأعداء إلى أنصار وأحباب على أساس من الإيمان واليقين ببراعة وذكاء. ولذلك جاء في الآيات: فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. ومن واجبه أيضا أن يتذكر دائما أن احتمال تبعات الدعوة إلى الله بما فيها من التزام القول الطيب والعمل الصالح والجهر بالعقيدة ودفع السيئة بالحسنة أمور تحتاج إلى عزيمة راسخة وإرادة ثابتة وصبر جميل. ولذلك قالت الآيات: وما يلقاها إلا الذين صبروا. وتحتاج أيضا إلى قوة الشخصية والتحلي بالنصيب الأوفر من الأخلاق والعلم والحكمة. ولذلك قالت الآيات: وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. ومن واجب الداعية عدم الاستجابة لهواتف التردد أو الشك، والبعد عن وسوسة الشيطان أو الاستجابة له في شيء، والاعتصام بحبل الله القوي المتين أمام إغراء الشيطان ومخادعته، والتحصن بقوة الله العلي الكبير. ولذلك جاء في الآيات: وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله. والقرآن يقول: فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم. وأخيرا يجب أن يكون عند الداعية إيمان جازم بأن الله جل جلاله هو المراقب المشاهد وهو المثيب المجازي، لأنه يسمع كل شيء ويعلم كل أمر، وهو لا يضيع أجر العاملين. ولذلك جاء في الآيات: إنه هو السميع العليم. وهكذا صورت هذه الآيات الوجيزة منهج الداعية إلى الله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.